طبعا يا جماعه اللي حصل النهارده فضيحه. شكلنا بقى عره، شكلنا بقى وحش. هل حد هيحاسب كل واحد تسبب في اللي حصل النهارده؟ هل حد هيحاسب كل شخص تسبب في رحيل كلاتنبرج بالشكل ده؟ يا عم يرحل، انت طفشته. ما هو يا جماعه الزمالك مش هيعرف يلعب في منظومه فيها عدل. الزمالك مش هيعرف يشتغل الا في منظومه فاسده وفيها كل حاجه يعني تحت بند كده الشبهات. الزمالك مش هيعرف يشتغل الا كده. فعشان الزمالك يشتغل ويبدا يرجع ينافس تالت رابع تاني يحاول يديله الدوري تاني، لازم يجي واحد من عينه عصام عبد الفتاح من الاخر. فاللي بيحصل من زمان من بدايه الموسم، اول ما مرتضى عارف ان الصفقات اللي جابها ابنه في شنك والدنيا خربت منه والبروف بتاعه ما بقاش شايف قدامه، قال لك ايه بقى؟ تعالوا هنا، تعالى يا صبحي، تعالى يا فولي، تعالى يا محمد رجب، تعالى يا مش عارف اسمك ايه. اشتغلوا في قناة الزمالك كل يوم اشتموا مين؟ اشتموا كلاتنبرج، طفشوه وانا هطلع اشتمه. فاللي حصل يا جماعة ان قناة الزمالك استلمت كلاتنبرج شهور بتشتم فيه، تتجاوز في حقه. وصل الحال ان واحد دماغه طايرة منه، راجل عدى يعني الستين السبعين سنة، عنده عدى ال75 سنة، ما بيحترمش اصلا سنه، طالع يقول كلاتنبرج متجوز واحد في مصر. الكلام وصل لعائلة كلاتنبرج. الراجل طفش، الراجل سابها ومشي. الراجل قال لاتحاد الكوره احموني. اتحاد الكوره عمل بيان عبيط شبه اللي يعني اللي كاتبه ساذج. دي سذاجه. يقول لك ايه؟ مصر بلد الامن والامان. مصر بلد الامن والامان. هو انت اللي كاتب البيان ده، هل الراجل قال لك انا مش حاسس بالامان في البلد؟ هل الراجل جه ناحيتك وقال لك انا بصراحه يعني مش عارف امشي بعد الساعه 10؟ البلد ديت مش حاسس فيها كده ان هي امان وفيها استقرار. الراجل بيقول لك احميه من اللي لسانه طويل، بيقول لك احميه من الناس اللي ناقصه تربيه، بيقول لك احميه من صليط اللسان، بيقول لك احميه من قليل الادب. بس بيقول لك احميه، بيقول لك احترمه، بيقول لك قدره، بيقول لك احترمه، مش بيقول لك انا مش حاسس بالامن في البلد. الراجل ما جابش سيره مصر. الراجل بيقول لك في ناس ناقصه تربيه على قناه الزمالك بتشتمني، وناس واحد منهم اسمه محمد رجب قال علي انا كلاتنبرج ان انا متجوز واحد. وصل لمراتي الكلام، مراتي والدنيا اتقلبت وانا خلاص هطفش. هات لي حقي، انت ما جبتش. طلعت عملت بيان عبيط قاعد تقول كلام ملوش اي لازمه. فالراجل طفش. بس كده؟ لا مش بس كده. النهارده كل الصحف والمواقع الانجليزيه بلده بتدافع عنه، بتقول لك الراجل هرب من مصر بسبب ناس بتتجاوز في حقه وبتشتمه، والراجل مش حاسس بالامان، وتم خيانه الراجل من الاتحاد المصري. فضيحه، فضيحه شغاله طول اليوم النهارده، وخلت اسم مصر بقى قد كده. اشرف يا صبحي، انت فين؟ فين؟ فين بالظبط اشرف صبحي؟ مبسوط؟ طب يا جماعه، مرتضى منصور والبلد حامياه. البلد مصر، الحكومه حامياه. طب محمد رجب مين اللي حاميه؟ محمد رجب الصحفي اللي فضحنا، اللي بقت صورته على المواقع هناك في انجلترا، مين اللي حاميه؟ طيب هو كمان ايه؟ هي الناس كلها بقت تبع الدوله ولا انتوا شايفينها ايه؟ يعني البلد بقى شكلها عره. هل يرضيكم؟ يعني اكيد المسؤولين في البلد ما يرضيهمش، انا متاكد من كده. فانتم شايفين الدنيا ماشيه ازاي. لا ده الغريب احمد دياب، احمد دياب اللي هو عضو مجلس، هو عضو مجلس مش عارف نواب ولا التاني ده اسمه ايه، اللي هو رئيس الرابطه، طلع يقول لك ماليش دعوه. الراجل يعني احمد دياب بيقول لك الراجل جالي قال لي برضه بمعنى كلام كلاتنبرج احموني، انا بيتم التجاوز في حقي. احمد دياب يقول له روح لاتحاد الكره ماليش دعوه، هو اللي يحميك. ده انتوا منظومه فاسده كلكم. عايزين ايه؟ ايه اللي بيحصل يا جماعه؟ كل ده ليه؟ كل ده ليه؟ واعلام الزمالك شغال بقاله شهور بيشتم في راجل محدش عارف يحميه. ابسط حقوق الراجل ان هو يتم حمايته من كل واحد لسانه طول ما شافش تربيه. ومعروف رئيس النادي ابو خطين حمر والصحفيين بتوعه، ومحدش بيطلع يدافع عن الراجل. والراجل طفش، وانجلترا مقلوبه، وكل دقيقتين خبر عن مصر وان الراجل تم خيانته،
وان الراجل تم التجاوز في حقه، وان الراجل تم اتهامه انه شاذ وحاجات كتير جدا. ايه يا جماعه في ايه؟ وجاي تقول لي هحاسب كهرباء؟ طب يبقى حاسب كهرباء، يبقى حاسب كهرباء. ما هو انت تحاسب كهرباء، طب والنبطشي اللي اسمه شيكابالا الميت كرويا مش هيتحاسب؟ هتحاسبه كهرباء ايه؟ عن النيه؟ ان هو بيقول لك حطه صح، طب ما هو حط الكوره صح. ايه هتحاسب الناس بالنيه؟ ولا هي مشكلتكم كهرباء ولا ايه؟ سيبوا الواد في حاله، خلوا الواد يركز بقى له 400 يوم ما بيلعبش كوره بسبب تزويركم وفسادكم بتاع مجدي عبد الغني واحمد مجاهد. كلكم سببتوا في ان واحد زي ده يتقطع عيشه ويبعد عن الملاعب 400 يوم. عايزين تكرروها تاني ليه يا شويه مشبوهين؟ ده انتوا مضحوك عليكم، الدنيا مقلوبه في انجلترا بسببكم وانتوا ما بتحسوش. والاعلام المصري هيتكلم امتى؟ ولا الاعلام هيجيب كلاتنبرج عشان ينطق ولا لا؟ طبعا لا. ده ممكن يطلعوا يشتموا كلاتنبرج ويغلطوه. متخيلين؟ ده احنا عايشين في مستنقع يتصدروا الاعلام المصري، اعلام النظام اللي هو اون تايم، اللي طالع يقول لك الزمالك بيخسر عشان تلاحم المواسم. يا راجل عيب بقى، يا تكون قرف. فضحتونا والله فضحتونا. يا ريتكم يعني بتحبوا البلد ولا بتخافوا عليها ما كانش ده حصل اصلا. واشرف صبحي قاعد تقريبا في السويد ولا بولندا دلوقتي، قاعد مع فرقه اليد. فضحتونا كالعاده. هي منظور، بص يا جماعه، هي دايره بتلف. هنا ابو ريده، اسمه احمد مجاهد، الجنايني، جمال علام، وهات يا عم سيف مره، وهات جمال مره، وهات مش عارف مين مره. منظوم كلهم شله واسره مع بعضيهم. ثروات يا اخي.